دخولك إلى السجن. كيف ذلك؟ فهناك الكثير من الإخوة من يتابعون قناتي متواجدين في الولايات المتحدة الأمريكية أو فرنسا أو بعض الدول الأوروبية، وكما نعلم جميعا أن الدول الأوروبية والأمريكية فهي تمنع منعا باتا مثلا من تحميل ملفات التورنت او مشاهده الافلام. لهذا قد يلجا بعض الاخوه الى استعمال هذه البرامج، برامج الفي بي ان بطبيعه الحال، من اجل اخفاء هويتهم على الانترنت. هناك البعض الاخر من الاخوه من يستعمل برامج الفي بي ان اما من اجل الاختراق او بعض النشاطات الغير القانونيه، او فقط من اجل تجاوز بعض الحدود. هذا الأمر قد يؤدي بك إلى السجن حتى وإن كنت تستخدم برنامج VPN، لأنه كلما كان برنامج ال VPN إما رخيص الثمن أو كذلك مجاني، فهو لا يستطيع أن يوفر لك الخصوصية التامة على الإنترنت. لهذا فالكثير من الإخوة يعتقد على أنه مباشرة بعد استعماله برنامج VPN فهو مخفي عن أنظار الشرطة ومخفي عن أنظار العدالة، وهذا الأمر خاطئ. كيف ذلك؟ فبطبيعة الحال أنت عندما ترغب في الاتصال ببرنامج VPN، أي تغير عنوان الاي بي أو إخفاء هويتك، فما يحصل صديقي هو أنه باستخدام الانترنت، باستخدام شركة الانترنت التي تحصل من خلالها على انترنت، أنت تتصل بهذا البرنامج أو تتصل بهذه السيرفرات. هذه السيرفرات تقوم بتغيير هويتك بشكل أن هويتك تصبح غير معروفة لدى شركة الاتصال، بطريقة أخرى غير معروفة كذلك لدى الشرطة. ولكن السؤال الذي يطرح هنا، وفي عملية التحقيق الجنائي الرقمي، الشرطي أو المحقق الجنائي سيسأل شركة الاتصال ما هو عنوان الاي بي الذي اتصل مؤخرا هذه الشركة. بطبيعة الحال هو عنوان الاي بي الذي تعمل به. فبطبيعة الحال عندما سنرى أو سنلاحظ أنك اتصلت بعنوان اي بي في سيرفرات أجنبية، وهذه السيرفرات هي سيرفرات VPN، سيتم توجيه رسالة إلى شركة الفي بي ان بأن تمنح شركة الفي بي ان سجل بنشاطات هذا العنوان الاي بي الذي اتصل بخوادمها. وشركة الفي بي ان هي ملزمة بقوة القانون أن تعطيها النشاطات التي قمت بها يا صديقي بذلك العنوان، لأنك عندما حصلت على عنوان اي بي أجنبي فالشركة أعطيتك منحتك عنوان اي بي أجنبي، ولكن في المقابل قامت بتسجيل عنوان الاي بي الحقيقي الذي تستخدم. وهكذا تصبح يا صديقي رهن الاعتقال ببساطة شديدة. يا إخواني الذين سبام والهاكر، إذا لم تكونوا تعرفون هذه المعلومة فأنتم خلاص ينتهي أمركم. فهذه مسألة مهمة. طبعا الحال الشرطة أو الحكومة بالنسبة إليها ليس من مصلحتها أن تعرف أنت هذه المعلومات، لأنها هي الطريقة الوحيدة التي يمكن أن تصل بها إلى هويتك. فما هو المقابل وما هو الحل لكي نستطيع أن نخفي هويتنا بشكل كامل على الانترنت؟ دائما باستعمال الفي بي ان. هنا يا صديقي يجب عليك أن تستعمل في بي ان لا يقوم بتسجيل اللوج، لا يقوم بتسجيل النشاطات، فهي وسيلة قانونية تستطيع من خلالها الشركة أن تتملص من مسؤولياتها القانونية. فعندما سيأتي ذلك المحقق ويسأل الشركة بقوة القانون أن تمدها بسجل للنشاطات، ستخبرها الشركة نحن لا نقوم بتسجيل النشاطات، وبالتالي في خدمتنا نحن لا نوفر هذه الخدمة، وعليه يصبح الشخص الذي يستعمل خدمة الفي بي ان محمي من أن يتم الكشف عنه. فطبيعة الحال شركات الفي بي ان ليست كلها توفر لك هذه الخدمة. هذه الخدمة يجب أن تبحث عنها، وليست جميع الشركات، وأقول ذلك على مسؤوليتي. هناك شركات تقول أو في مواقعها تخبرك على أنها لا تقوم بتسجيل النشاطات، ولكنها تقوم بذلك. لهذا هذه طبعا الشركات التي توفر خصوصية 100% هي يمكن أن نقول معدودة على أطراف الأصابع،
ولكن ويعني هي معدودة على أطراف الأصابع، يعني بالمئات ليس يعني عشرات، هي بالمئات. ويعني هناك الكثير من الشركات، ومن الشركات التي يمكن أن أقترحها عليكم في هذا الفيديو هي شركة نورد في بي ان. يمكن أن بعض الإخوة سبقوا وسمعوا بهذه الشركة. فهذه الشركة أصدقائي لا تقوم بتسجيل النشاطات، وعليه خدمتها ليست بالمجانية، يعني الخدمة غير مجانية. إذا لم تدفع لن تجد خدمة مجانية. وحذاري أقول من الخدمات المجانية، خدمات الفي بي ان المجانية هي خدمات للاستعمال البسيط. يعني مثلا موقع يحضر بلدك يمكنك أن تزوره باستخدام في بي ان مجاني أو شيء كهذا. أما عندما يعني تريد أن تقوم ببعض النشاطات الجدية على الانترنت، هنا يجب ان تفكر في خدمه مدفوعه. على العموم كما قلت هناك شركه نورد في بي ان. بطبيعه الحال الشركه يعني حتى في مدونه المحترف يعني نتطرق الى الكثير من العروض التي تطرحها. ومن بين العروض هناك عرض خاص الان، يعني تخفيض مهم بالنسبه لمن يود ان يتسجل بخدمه نورد في بي ان. كما قلت هي خدمه ليست مجانيه، يعني فقط يعني تدخل الى الموقع وتختار الحزمه التي ترغب. بعد ذلك تدخل الكود مينا، يعني ميدل ايست نورث افريكا، لان هذا العرض هو خاص فقط بالشرق الاوسط، وتستطيع بعد ذلك الحصول على تخفيض. وفي النهايه اقول اصدقائي ان مساله اختيار في بي ان راه ليست بالسهله وليست بالهينه. فبالتالي عدم يعني اختيارك الجيد لخدمه الفي بي ان قد تؤدي بك الى السجن بسهولة. وخصوصا أننا عندما نستخدم في بي ان فنحن نرغب في إخفاء هويتنا، وما دامت هويتنا غير مخفية ويمكن الوصول إلينا من طرف الشرطة، فهذا يعني أننا غير مؤمنين. فأتمنى مسبقا أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. لا تبخلوا على طرح أسئلتكم حول هذا الموضوع، أو كذلك سأكون سعيد جدا إن نقرتم على زر لايك وسبسكرايب على القناة للانضمام إلى أزيد من 2 مليون ونصف مشترك بقناتي على اليوتيوب. إلى اللقاء.